أطقم مسلحة تتمركز في محيط مبان حكومية جنوب السعودية بعد أوامر إخلائها منذ أسابيع. هلاك المحاصيل الزراعية في منطقة عسير بعد سلسلة من حالات الحرق والتخريب، والمحاصيل الإيرانية تغزو أسواق المناطق الجنوبية. استهداف يومي لمواقع ومراكز حرس الحدود السعودي من قبل جماعات مسلحة. ووزير خارجية حكومة الحوثي يعلن أن لا علاقة لحكومته بهذه الجماعات المتمردة. وعلى سياق متصل، صحف محلية تؤكد أن هذه الجماعات تتلقى تمويلها من رجال أعمال تابعين لجماعة الحوثي. بعد تزايد حالات النهب والقتل والتعدي على الممتلكات، قبائل سعودية في جنوب المملكة تستدعي أبنائها وتقوم بتشكيل لجان مسلحة لحماية أملاكها. الحكومة الحوثية تقر البرنامج الجمهوري للتعليم والثقافة، وأحد أهدافه هو تغيير التركيبة الديمغرافية في اليمن بما يخدم الثورة الإيرانية، مع أنباء عن نزوح جماعي يقدر بالملايين بسبب العنف الممنهج لإقامة فعاليات دينية ورفع شعارات الشتم والإساءة للرموز الدينية، وبإشراف إيراني في مناطق غير شيعية. إيران تنجح في التحكم ب4 دول عربية وتسخرها لتنفيذ أجندتها للإضرار بمصالح المنطقة. ملفات كريستوف. هذا جزء يسير من ملامح خطيرة كادت أن تكون واقعا فيما لو تولت جماعة الحوثي السلطة وأصبحت حكومة شرعية معترفا بها دوليا، لولا تدخل السعودية لدعم الشرعية في اليمن ضد الانقلاب الحوثي. نقطة التحول الحقيقية تعود إلى سنوات قبل دخول التحالف في اليمن. ففي عام 2009 دار صراع سمي لاحقا بحرب الخوبر، والذي يعد امتدادا للصراع بين الإخوة الأعداء في اليمن، الجيش اليمني وميليشيا الحوثي المدعومة إيرانيا. حينها حاولت الميليشيات مد يدها للخارج قليلا، وقاموا بقتل أحد أفراد حرس الحدود السعودي، ومن ثم إعلان الاستيلاء على جبل الدخان بجازان، وهي قمة جبلية على الشريط الحدودي السعودي اليمني، مؤكدين عدم تخليهم عن هذا الجبل إلا عند ضمان عدم مهاجمتهم من قبل الجيش اليمني كرد فعل على هزائمهم أمام تقدم الجيش الوطني في صعدة. هذا الاعتداء الحوثي الصارخ على النقاط الحدودية السعودية جاء الرد عليه بحزم وصبر في ذات الوقت، فتم إخلاء المنطقة حينها من المدنيين، ومن ثم تمشيطها وتطهيرها من الانقلابيين الحوثيين بقصفهم جوا وأرضا لينسحبوا بسرعة محملين بخسائر فادحة. انتهت المواجهات على الحدود عام 2010، لكنها كانت بداية فصل دموي جديد في اليمن برعاية إيرانية. كان لليمن نصيب مما سمي بثورات الربيع العربي، ففي يناير من العام 2011 اندلعت الاحتجاجات الشعبية منادية بإسقاط نظام علي عبد الله صالح، والتي انتهت بتنحيه عن الرئاسة وتشكيل حكومة الرئيس هادي المعترف بها دوليا. حملت هذه المرحلة بوادر خير وتفاؤل لمرحلة جديدة انتهت حتى قبل أن تبدأ بانقلاب الحوثي على الشرعية وسقوط العاصمة اليمنية صنعاء في أيديهم، ليجد الإيرانيون في الفوضى المسماة بالربيع العربي باليمن وفي العاطفة الدينية المهيئة من قبل ذلك وفي انقلاب الحوثيين منافذ وأدوات تمكنهم من تحقيق أهدافهم السياسية بما يحقق توسعهم الفارسي. يجب التوقف هنا للحظة والتأمل للحظات. على الرغم من أن الاثنى عشرية الإمامية لا تعترف بزيد ابن علي مؤسس المذهب الزيدي الذي ينتمي إليه الحوثي، إلا أن التحول العقائدي للبيت الحوثي من الإمامية الزيدية إلى الجعفرية الاثني عشرية بدأ منذ الثورة الإيرانية، أي أن هذا الارتباط لم يكن وليد ثورات الربيع العربي كما يصور له، بل يعود إلى سنوات أبعد من ذلك. إيران لم تتأخر، فبدأ استخدامها للحوثي كأداة لتنفيذ خططها التوسعية يدخل حيز التنفيذ، فتوجهت لتمويل وتسليح الحوثي بشكل سريع حتى تم تأكيد هذا التدخل السافر لزعزعة استقرار اليمن في عام 2013 بعد ضبط سفينة شحن قادمة من إيران محملة بالأسلحة والمتفجرات، والذي تبعه أكثر من حادثة تثبت تمويل وتسليح الإيرانيون للحوثي في اليمن. وبالنظر إلى المعتقدات والتوجهات السياسية الإيرانية والتي يحكمها شخص واحد يسمى بالولي الفقيه،
فإن مشروع مد النفوذ الفارسي هو مشروع مقدس تسخر فيه الاختلافات الطائفية لخدمة الأهداف السياسية الإيرانية، والمتمثلة في وجوب السيطرة ونشر الثورة في أراضي العالم الإسلامي واحتلال الكعبة وسفك الدماء تحت أستارها حتى يظهر المهدي المنتظر على دماء العرب، كما هو مذكور في المراجع الدينية والأدبيات التاريخية والدستور الإيراني نفسه. فالحوثي أداة من الأدوات الإيرانية المستخدمة لتنفيذ هذه الأيديولوجية المتطرفة، بالإضافة إلى دوره المستقبلي كورقة مفاوضات وضغط. فبعد أن حطت إيران أقدامها بشمال الجزيرة العربية في العراق وسوريا ولبنان عبر ميليشياتها هنا، توجهت إلى جنوبه عبر القرن الأفريقي واليمن، والذي أحبطته المبادرة الخليجية آنذاك. بلا شك أنه الحرب اللي قامت ما كانت خيار بالنسبة للمملكة العربية السعودية، كان يعني أمر لابد أن نقوم فيه، ولا بيكون السيناريو الآخر سيناريو أسوأ بكثير. فيعني واحد، انقلاب على الشرعية من قبل ميليشيات نصنفها ميليشيات إرهابية لدينا معها تجربة في 2009 سلبية. اثنين، شكت هذه الميليشيات خطر على الملاحة الدولية، أيضا على كل جيران اليمن. ثلاثة، بدأ النشاط الإرهابي في الطرف الآخر من اليمن، في جنوب اليمن، ينشط بشكل قوي جدا استغلالا لعمل هذه الميليشيات. لو انتظرنا قليلا سوف يصبح الوضع أكثر تعقيدا، وسوف يصبح الخطر داخل أراضي السعودية وداخل أراضي دول المنطقة. هذه الكلمات من أحد لقاءات سمو ولي العهد الأمير محمد بن سلمان، يشرح فيها الدوافع الحقيقية لدعم الشرعية اليمنية المعترف بها دوليا ضد ميليشيا سلالية انقلابية ذات تاريخ تخريبي طويل. وبالبعد قليلا عن هذه الدوافع التي تعطي دول التحالف العربي الأحقية للتدخل دعما للحكومة اليمنية، هنالك معلومة لا يعرفها الكثير أو قد يتجاهلها البعض، وهي حالة أصفها باللغط أو التضليل الإعلامي، والتي يحاول البعض فيها تصوير الصراع الدائر في اليمن والممتد من 2004 وحتى اليوم بأنه صراع قائم بين السعودية كطرف وبين ميليشيا الحوثي باسم اليمن كطرف آخر، في مغالطة لا تعكس أبدا واقع الصراع القائم على الأرض اليمنية، والذي يدور بين أطراف يمنية طرفها الأول متمثل بالشرعية المدعومة من الأمم المتحدة ومن دول التحالف في مقدمتها المملكة العربية السعودية، وطرفها الثاني ميليشيا انقلابية مصنفة بالإرهابية لدى الكثير من الدول. وللإيضاح مع التأكيد، لا يمكن تصوير السعودية كطرف في هذا الصراع، لأن التواجد السعودي يأتي ضمن تحالف عربي بناء على طلب من الحكومة اليمنية الشرعية المعترف بها دوليا، وبموجب قرار مجلس الأمن الدولي رقم 2216 تحت الفصل السابع والصادر في 14 من إبريل من العام 2015، والذي يتيح التدخل بالقوة لتمكين الشرعية وإنهاء الانقلاب ومنع توريد الأسلحة لأطراف النزاع. وبالرغم من أنه لا يوجد دولة حديثة تؤيد الحروب والصراعات المباشرة بما فيها إيران، إلا أن المهددات وظروف التمدد الإرهابي تستوجب اتخاذ قرارات لاستخدام القوى الصلبة لدرء مخاطر أكبر لا يمكن تصورها، وهذا يبرر الدفاع السعودي المشروع عن أرضه ومصالحه التي طالها الإرهاب الحوثي كذلك. ولتضليل الواقع أو تشويه صورته، تواجه السعودية حملات إعلامية متكررة تصور الواقع في اليمن حاليا ودور السعودية فيه بشكل غير حقيقي. وهنا فالرد الأنسب على هذه الحملات المغرضة هو رد نائب وزير الدفاع الأمير خالد بن سلمان بن عبد العزيز، الذي أكد فيه أن التعاطي السعودي مع الإرهاب الحوثي حق مشروع يأتي إلى جانب حقها في الدخول باليمن كداعم للحكومة الشرعية المعترف بها دوليا. You mentioned Vietnam in your question. Now, Vietnam is 7,000 miles away from the United States. Yemen is our neighbor, and we have more than 1,000-mile border with Yemen. I'm wondering if there's an Iranian proxy, Iranian militia in the United States southern border launching 160 ballistic missiles towards the United States, and including Washington. What would the United States do? وهنا يجب أن أعود لطريقة التعاطي السعودية مع استهداف ميليشيا الحوثي الإرهابية المتكرر للأعيان المدنية، وحق الرد الساحق بحرق وتدمير مناطق السيطرة الحوثية، إلا أن السعودية متمسكة بقرار الدعم الشرعية بأن يكون الرد دائما وفق قواعد الاشتباك المعترف بها دوليا. الشعب اليمني المتضرر في مناطق سيطرة ميليشيا الحوثي ضحية،
ولا يملك القدرة على مواجهة آلة القتل الهمجية. لذلك نجد كثيرا ما تتجنب السعودية قرارات الاستهداف ضد المناطق السكنية، لا سيما في صنعاء المحتلة، بل أن المساعدات الإنسانية والإمدادات الطبية تصل بشكل دوري إلى سكان تلك المناطق المنكوبة التي تقع تحت سيطرة الحوثي. استعادة شرعية اليمن والحفاظ على نسيجه الوطني وإيقاف المشروع الفارسي هي مهام تقوم بها الحكومة اليمنية الشرعية هناك بجيشها وعتادها، وتساندها لإتمام هذه العملية دول التحالف بقيادة السعودية، رغم أن هذه الاستعادة لم تقتصر على الخيارات العسكرية طوال ال6 سنوات الماضية، بل تم مراعاة الضرر الذي يلحق باليمن بسبب تمرد الحوثي على الحكومة الشرعية القائمة، إذ تم طرح مبادرات سلام كثيرة ومتلاحقة جميعها رفضت، ولم يتم التعاطي معها بجدية من قبل الانقلابي الحوثي، والتي كان آخرها مبادرة إنهاء الأزمة في اليمن التي أعلنت عنها السعودية في مارس من العام الجاري لحل الصراع بين الإخوة الأعداء. ولا يثير الدهشة أن السفير الإيراني غير الشرعي في اليمن حسن إيرلو رفض هذه المبادرة حتى قبل أن يقرر الحوثيون موقفهم، في دلالة واضحة لحجم التحكم بالحوثيين وتسييرهم من قبل حكومة ولاية الفقيه. وبالنظر إلى حلول السلام ومستقبل الصراع، فبالنسبة للحوثيين البقاء في نزاع وبدون حل يلوح في الأفق لا يشكل فارقا بالنسبة لهم، فالتمويل قائم والدعم مستمر من طهران، والسعي لتحقيق أهداف الولي الفقيه هي الأهم من عودة اليمن سعيدا ومستقرا. أما بالنسبة لإيران الممول الحقيقي لجرائم الحوثي ضد أشقائه اليمنيين، فإن استقرار اليمن والوصول فيه إلى حل سياسي يعني استقرار السعودية التي تلعب دورا محوريا في استقرار المنطقة ككل، وهذا لا يتماشى مع خطط التمدد الفارسي ولا مع نهجها القائم منذ ثورة الخميني. ومن واقع السلوك الإيراني بعيدا عن المصطلحات الدبلوماسية المنمقة وجهود التسوية السياسية، لا يمكن حل الأزمة اليمنية بوجود ميليشيا مسلحة ترفض الحل السياسي. لذلك المنطقة في انتظار الجهود الدولية للتعامل مع إيران كأساس لهذه التوترات، وبعد ذلك ستمتثل الميليشيات لأوامر طهران حتى لو كان في ذلك هلاكها. أخيرا، حرب اليمن ليست خيار، ولا يمكن أن نصنفها بحرب بين السعودية وميليشيا انقلابية لا تعد ندا بأي شكل من الأشكال لدولة كالسعودية. ووضع الوصف المناسب الدقيق لحقيقة الصراع القائم هناك مهمة إعلامية ضرورية لليوم وللغد وللتاريخ بعد ذلك. إلى ملف آخر معي أنا كريستوف.